السلام عليكم. إذا كنتم من المتابعين الجدد لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس واتركوا لنا لايك للفيديو وشكرا لكم. مورا 24 عام ديال الانتظار المنتخب المغربي كيرجع ويحقق لنا الفوز في كاس العالم، حيت انه اخر واحد كان ضد اسكتلندا في كاس العالم 1998 في فرنسا، من بعد ما تخسينا كثالث في المجموعه في ذاك المونديال وعندنا 4 النقط. للذكر ان الفوز المنتخب المغربي انذاك جاء في الجوله الثالثه والاخيره في المجموعه، بينما دابا الفوز جاء في الجوله الثانيه وامام من؟ امام المنتخب اللي مكلاسي ثانيا عالميا واللي كيضم احسن لعابه في العالم وعنده احسن حارس في العالم اللي هو كورتوا، واللعب جاء ثالث في البالون دور كيفن دي برون مورا بنزيما وساديو ماني. ولكن السؤال هنا، واش هادشي كافي ويضمن لنا ندوزو للدور الثاني؟ سيرتو ان كرواتيا ربحت كندا ب4-1. واش الاهداف بجوج اللي تماركاو من ضربه ثابته جاو عن طريق الصدفه ولا المنتخب المغربي خدم عليهم في التدريبات؟ كاع هادشي غادي نتعرفوا عليه في هذا الفيديو. دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس واتركوا لنا لايك للفيديو وشكرا لكم. المدرب وليد الكراكي من احسن واذكى المدربين اللي شفت، حيث انه لعب على نقاط الضعف ديال الخصم. كورتوا رغم انه من احسن حراس في العالم الا انه ما كيحكمش في البريمير بوتو مزيان. شنو هو البريمير بوتو؟ اللي هو الجهه اللي كتكون فيها الكره، ماشي الجهه الاخرى اللي مولفين كيتيروا فيها المهاجمين. علاش؟ اولا كورتوا طويل، الا بغى يتلاح كيتلاح اكثر، وثانيا المدرب قدر يستغل هذا الضعف اللي عنده. شفتوا اشنو وقع؟ جوج كفرات اللي جاو لينا اللي تلعبوا في بريمير بورتو ديال كورتوا واللي تلعبوا بنفس الطريقه وتماركوا بجوج، غير وحده تلغات بسبب اورجو، اللي كيبين لكم ان سايس داخل في الخطه ديال الكفرات. علاش؟ شفتوا كيفاش كانت المهمه ديالو يغطي على كورتوا وما يشوفش الكره حتى توصلوا وتماركا. وهذه خطه من الوليد الكراكي اللي لعبوا عليها في التدريبات وماشي صدفه. نرجعوا للسؤال الاول اللي طرحناه في الاول ديال الفيديو، واش هادشي كافينا باش ندوزو ونمروا للدور الثاني؟ بالمنطق كيقول ولكن بالارقام كتقول لا مازال. يعني مباراه جايه ما بين كرواتيا وبلجيكا غادي تسبب ان وحده فيهم تضيع النقاط ولا غادي تقاسموهم نقطه نقطه لكل فريق ولا كل منتخب، وحنا غادي نلعبوا مع المنتخب اللي مقصي اللي هو منتخب كندا اللي مقصي ديجا. والامر الايجابي هنا هو حنا كنعولوا غير على راسنا. فين كاين المشكل؟ وهو الاحتمال الوحيد باش نتقصاو واللي ما بغيناش صراحه هو الا خسرنا قدام كندا. وبلجيكا ربحات كرواتيا بفرق صغير مثلا 1-0، وان شاء الله ما تخافوش حنا غادي نربحوا كندا وغادي ندوزو للدور الثاني ونتمنوا هذه الرحله تستمر ان شاء الله.